بتعمي sexually harass يقبرن نيرو مالتي أب كار department نيرة مسرع عين ما تقيب أبتي أب بريخ وتا يجزؤ بريخ بلاسو كمزي ما قبع عينه تابي أجزؤ كل يزريات تحتي أنا أبتنداس النداء يتمدي بنيرة من جمريا جن بتعمي lustful سوزخنا قبل الجوالن ستيتي مسرع عيني زي أقوال سكرتارة تدلين لا كمبيوتر ساينس فلتات زلا ناباي بالوايل شو مس مزاخ دحر ورحي دحر كل تسومين قال مدام مالتي أجتهم سايز نبرو مسؤول مسارحتهم قال فريتهم وخلوا أدنى يوم ما زاق داي جن السوق انفورس جيرمك سدوار لكم أنا يدين له صراحة كنا ملقى ليلو ربيشون أوي هيلن تروي كيد انتي بسنت خدوا أب حدا كان أتمنى تونا في بيت ما صرتي كم ظاهرهم تروي عدم لزدم سست بأخي نسرح كنا نقولي لهمني سري خيدا مالتي so مسؤول سرح بقى sexually harass جرني جن I did not allow anything أتنفسي ما بركب يتراك بعدك وص دليتاي نبرنن تسيمون دليتاي نبرنن كبعدك وص السبعي زي أشجيرنا مالتي تنفك أنا سبعي ما تسي كمان سعي مني فلتني عارف كمان boy friend لاي نبرنن شو عكزي تحليت خوسكي سي خيدا سوا مالتي الحنتي زخون يكون نجرسي sexually interact جبركو ودي أي نبرن سبعي كم زجيرو ومزق بلان خسك فني قال ملا uncomfortable أتحاحز uncomfortable أمامتها كله discomfort فتير لي frustrated كوينة أسمرها مسكوتك بعرفتي first things جبركو أنا بوي كنو غريدة لهم يعني أنا بي نبوي أبدم كتوا عيدة لهم فلت إيه أبوي أنت عينت مخانو بقى أنا زمزو نكوي نجيريا أكوي كا أوكي خمسة تخلي ودها بسلوس هاللوب إير فورس كيدا هنزارو وينا السو قال افتح خمسالكي لأنه معناتي نغيد مسكنا تقرأ ودها بسلوس كل نجري نبعلون ما تسني يري سوا نحنسالك ما تسخر لجلس يري أنا يري تو أوفيس بق زد أمو يلني سمعوا زي قداي زي أجات أمكنا يبلني أجات يمكن عيبلني جن most likely محجونا بما ينفعي خمتات سمعنا لون يرنا غيرنا بوتها يقارص عيدنا ستيل يقصل له مالتي حجي بق كاب سوا نصاكي نمو كم صاكي امو مسايب زخزرحيل تاي مسلك زيد انا سي كاب سوا انس انت غبو مقصعتي غبو responsibility accountable كغبرو از صبزله هونياتو كما يوالد كما يكساي سايكل صغيري كقصلي باترن كقصلي نحكم